هذا المعنى. أنا اللي عشت من عشت وزوري، سكنت حياتي كل يوم، كل عيش بتملكني من عيوني، أنا اللي منهم بقيت بكون ومع شاعر الدكتور مصطفى هبة. في البداية أنا بسعد بوجودي في صالون كلمات، وبعد الشاعر منعم العزومي من الشخصيات المحترمة في الوسط الفني والأدبي في جمهورية مصر العربية، وبسعد بوجودي مع أخويا الصغير أيمن إسماعيل. ولي طلب بسيط، أرجوكم أسألكم الدعاء للدكتورة الشاعرة المحترمة منال الشربيني، ربنا يكون معاها تعمل عملية بعد بكرة، والموضوع يعني جد خطير. أسألكم الدعاء لها. أمان. أنا درويش أشعاري، متنبي في نفسي، ودم كل رافض الصلح، وبي الحلاج لو طاف، وشاهين وحداد وناظم حكمة الثورة، وبول الوار لو غنى بأغنية وما تمت، وروح فرزدق حيرى على بستان بشار، وبير كان لو مر يفوح السحر في الثغر. أنا عنتر إلى عبلايا تعيد النايا للقلب، أنا المكتوب في الكتب ولم يقرأ سوى اسمي، ولم يحيا سوى ألمي. طرقتم كلكم صرعى بباب البحر والشك، وما عادت لكم روح، قتلتم جوهر الشعر. قصيدة نثرية أهديها لصديقي منعم العزومي كما امرأة تلم الحصى، قد يسمح الرب لي بامرأة تلم الحصى الذي ملأ روحي. تفرغت لليقظة والدمع، وكتابة بين قوسين التنهد والظل. أليست لي معية لتسكنيني أيتها الحورية الخضراء؟ أأنا ذكرك أم بعضه، أم وردك المقطوع، أم فرط شوقك، أم سنبلة بين الماء والدهشة؟ أسكن معيتي وحدي لأدخل معيتك يا رب أوجاعي، فامنحني سلامك النورانية لأرتد شفيفا. حق حق رجفة، حق حق لوعة. أنا منتظر الماضي. اسمحوا لي أولا، فليسمح الرب لي بامرأة تلم الحصى الذي ملأ روحي. تفرقت باليقظة والدمع، وكتابة بين قوسين التنهد والظل. أليست لي معية لتسكنينني أيتها الحورية الخضراء؟ أأنا ذكرك أم بعضه، أم وجهك المقطوع، أم فرط شوقك، أم سنبلة بين الماء والدهشة؟ أسكن معيتي وحدي لأدخل معيتك يا رب الأوجاعي، فامنحني سلامك النوراني لأرتد شفيفا. حق حق رجفة، حق حق لوعة، حق حق غيب غيب غيب